المغاربة كيظنوا بان استفدنا بشي دعم، استفدنا ب 0 درهم. هذا المشروع هذا 0 درهم ديالاش؟ و50 مليار اللي كيقولوا ان الشركة استفدت منها؟ ما عمرنا، هذا غلط، غلط communication شي واحد دارو. ما عمرها ما كانت شي 50 مليون ولا 50 مليون يورو ولا دولار. الا كان شي واحد عنده حجه بان نيو موتور استفدت بهذا الدعم، جيبوا لي. وهو اصلا المغرب تاريخ على الصين، فين يبان القدم ديال المغرب قديم على الصين، واخا ما تكونش مغربية 100%. المهم راس الشينوا خوتنا، فهمتي؟ دابا هاد الهضرة هادي هي اللي تيقولوا الناس دابا في les commentaires وكذا. بعض المرات كتلقى بنادم تيهضر، راه السياط راه كياخذوا الموتور ديال، راه حنا راه عارفين كاينين شركات كياخذوا موتور ديال شركات وحده اخرى. الهيونداي راه واخده هذيك الهيونداي سانتافي اللي كانت خارجه قبل هادي، راه واخدين الموتور ديال المرسيدس. راه المشكلة ماشي في هادشي، هما ما عمرك كتلقى السياط قالت لك 100% سياط كدا اسبانية، 100% كدا ايطاليه، 100% فرنسيه. صافي، تيخدموا طاف، تيبيعوا، الشركة ديالهم خدامه، صافي سالينا. وانت صاحبي جايبه صاحبي و ما مصيب حتى شي حاجه. والكراسه قال لك، الكراسة لا، الكراسة حنا مصيبينهم. والجاج، الجاج راه زعما داك الجاج اللي كيدخل الفران، هذاك هو اللي كيكون في الطوموبيل. عطا الله شركات هنا كيديروا حسان من داكشي. دابا انا راه نخليكم معايا، اش نخليكم مع الكلام ديال خونا في الله مول الشي اللي مشارك هو الوزير فاش مشى عنده خونا اشرف بن المدن. من هضرته غادي نستنبطوا بان هي راه ماشي مغربية 100%. هو غيقولها، فهمتي؟ لاحظ دابا نعطيك واحد اللقطة فاش غيقول ليه هو الدعم ما الدعم ما كذا، يقول ليه لا ما خدينا حتى دعم، ونتحدى شي واحد الا كان شي دعم. قال لي خدينا واحد اللعيبة قانونيه. على الدعم ماشي قانوني؟ حتى الدعم راه قانوني. هو دابا بغى يبين ليه زعما حنا راه ما شديناش كدا باش غادي حيت ناضت عليهم ضجه، هي ساويه 3 5 غتبيعوا عندنا ب 9800. هو قال لك ماشي 10، 9800 ما عندناش. درهم وحده واخدين انتم دعم من الدولة بس؟ Non. الطوموبيلات. Non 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 non، هاد 500 مليون ما كايناش. كاين شي حاجة اللي هي قانونيا، قانونيا من بعد ما كتستثمر فلوسك، من بعد ما كدوز واحد الاجل ديال شحال من شخص دخلتي في المعمل، شحال ديال وصلتي ديال ال niveau d'intégration في المغرب. انت الشيء كي كيقول ليه لا حنا ما خديناش، حنا هذا عندنا ما خديناش الدعم، نتحدى اي واحد كذا، ما عندناش، دوز من هذا الشيء هذا. شو اللقطة ديال انت راحت في اللقطة ديال زعما راه مصنع دابا، هذا راه مصنع، حاطين لك اربعة ديال ال pare-chocs وصابغينهم وحاطينهم كينشفوا. ها انت لاحظ ماشي مشكل، تاع نقولوا سيدي يلاه في البدايات يلاه كذا يلاه هادي ماشي مشكل. دخلتي السيد غادي تيسول فيك، كيقول لك هادي هادي، وريتيه الشاص مصبوغ بالكحل، قال لك كذا، ويقول له انت شنو يقول له؟ ما يقول له واش المحرك design. اي حاجة هنا كاينه في المغرب. هادشي لا، الموتور من الصين. لا هنا زعما. قال لي لا، شوف راك عجبتني فيه الصراحه، قال لي لا المحرك صيني. شنو بقى في الطوموبيله ملي انت تقول لي 100% مغربية افريقية بدعم اوروبي؟ علاش هو كاتب لك ديك بدعم اوروبي واخا هي 100% مغربيه؟ علاش؟ حيت انت ملي كتسمع اوروبا كترتاح نفسيا، ديال اوروبا هادي، فهمتي؟ اوروبا راه صاحبي يكون غير النهار الاول غنصيبو طوموبيله غنديرو غادي كدا هادي، وماشي تبقى عليها 100% مغربية وكتخرج في عينيك. وعاد زيدو اللقطة اللي غيقول لها، لاحظ عرفتي شحال من هذا في هذا الفيديو، ما بغيتش نطول بزاف. شو اللقطة فاش غادي يقول ليه لا حنا دابا، تفرج تفرج. نيو موتور، استراتيجي ديال نيو موتور هي ما نعاودوش نصنعوا الرويضه، نمشيو لشي حاجة اللي خدامه ونجيبوها للمغرب ونفهموها، ça s'appelle une assimilation. ونديروا الذكاء عليها باش نقدو نعاودو نصنعوها في المغرب. يعني كتبداو من الاخر ديال ديك الصناعة اللي بدا. فهمتي دابا الفكرة اللي قال هو؟ دابا الناس ملي كتختاروا شي حاجة كيجبدوها من الاول ديالها، كيفاش تبدات، شنو ال matériel الاول باش بداو هذه باش غيصايبوها. هو لا، هو قال لك تيشدوا الاخر ديالها، يعني شراها جاهزة وكيجيبها كيخدم بها وعاد كيبدا يطور فيها. ويعني خديتيها وجبتيها ركبتيها صافي، شنو غتطور فيها؟ وانت قلتي بفمك دابا، قلتي حنا كنجيبو هذيك اخر ما خرج، يعني صافي الاخر ديال داكشي اللي وصلوا ليه هما كتجيبو انت وكتخدم به، ماشي كتجيبو عاد كتخدم به. هذا على حساب هضرتك، كتخدم به وكتبدا من بعد غتبدا تطور فيه، تزيد عليه هذه هنا، تزيد عليه هذه هنا، وراه حتى هما راه غادي يطوروا، ملي غادي يطوروا غيلقاوك انت باقي اللور، غتعاود تمشي تشري عاوتاني داكشي اللي هما طوروا. وانتم صاحبي الطوموبيله جايبينها خرشاش هاد الفلوس اصاحبي، وغتحسبوها البنادم ب 10 المليون وكا هي. دابا المشكلة في هادشي كامل. خلي عليك مغربي وخلي عليك دعم اوروبي وخلي عليك الشينوا. والمشكلة الطوموبيله والله اذا على هاد الجو هي ما تستاهل والو كاع، دايرة بحال R4 ديال 2025، والو زعما ما فيهاش شي حاجة زعما اللي شي حاجة اللي ما كايناش، اللي مثلا غنفتخروا بها نقولوا مثلا واخا ماشي صنع 100% مغربي، ولكن الطوموبيله عادية جدا، عرفتي اكثر ما يكون على انها بسيطة. وتضحكوا على الناس اصاحبي. 100% 100%، عرفتي شنو هي 100%؟ 100% راه خصك، راه عرفتي شنو هي 100%؟ راه المعادن خصك تجبدهم من راسك، فهمتيني؟ ما تجيبش شي حاجة من برا، هذه هي 100%. راه مرسيدس وكتخدم بالجلد ديال المغرب، راه في ال classe ما اغلبية ديال هذا كيخدم بالجلد المغرب، ولكن راه ما تتقولش لك 100% طق صافي، هي عندها الماركة ديالها كتخرج لك المحرك العيبات كذا داكشي مريقل حتى 100% صاحبي. مسمار هو الاخراني ما جايبو من برا وتتقول 100%. السلام عليكم.